Salut les docs. Je reviens aujourd'hui avec une nouvelle vidéo. Ça sera ma première d'une nouvelle série. Normalement, كاينه واحده نديرها قبلها نحكي لكم d'une façon générale على le système modulaire, mais كاينه une fille qui m'a demandé باش ندير لها على la gastro. Alors j'ai dit pourquoi pas. En plus, c'est une promesse. نبدا بها هي la première. On m'a dit qu'un ندير لكم بالديتاي على le système modulaire et après نحكي لكم على chaque module من la quatrième année jusqu'à la sixième année اللي راني فيها. نكمل هذا لي زورجونس نحكي لكم عليه والتريات ثاني كنحكي لكم عليهم. الوغ انايا كيفاش فوت في لو بروميير تريمستر فوت ايماتو كملتها من بعد بديت غاسترو كملت غاسترو ورحت لو موديول تاع غاسترو باردون لو موديول دو غاسترو فيه 9 سيمان هنا في الجي 9 سيمان تكفيك لارجومون بور فينير كامل لي كور اللي هما في لا سواسونتين جو كروا اذا ما نسيت سيتي شحال لو نومبر تاع لي كور المهم تلقاهم في لا سواسونتين تكفيك لارجومون تكمل كامل لي كور تاعك قبل ليكزامان. هذه الحاجه الاولى. دوزيامون il faut bien choisir son terrain de stage. روحوا لي تيران اللي صعاب ما تروحوش لي تيران اللي طالقين خاطر ما كاينش تيران صعيب اللي يكونوا سيفير اللي يخدموكم هذوك على فان دو ستاج. كي طلع الموديول تاعك تعرف علاش كان البروف يدير لك هكاك اللي يقول لكم بالسيف ديروا اوبسيرفاسيون اللي يقول لكم اقراو لي اوبسيرفاسيون اي تو. هاد لي تيران هما اللي تعلم منهم خير من التيران اللي نهار كامل طالق وانت نهار كامل في لاشومب تاعك ولا في داركم. سان سيغ ريان. خيروا لي تيران شويه سيفير تما اللي تقدروا تقراو بوكو بلوس وتمدوا الماكسيموم خاطر ما كاين واحد يتبع فيكم ميتو. anyway هذه اونتر بارونتيز. بغيف قلنا فيه 9 سيمان. يكفوكم لارجومون. واش نعطيكم ثاني كوم كونساي قلت لكم خيروا بيان لو تيرا دو ستاج. لا دوزيام شوز اللي نحب نقول لكم عليها انه ماشي شرط تشرو الكابي خاطر انا شريته هذا سي با لو ميان. انا شريت هذاك الفوتوكوبي هذا ثاني كاسيت اون فوتوكوبي مي زعما سوا ديزون هذه بلي كولور اي تو مي تقدروا واحد هذاك تاعي الصغير راني بسلفاتو دركا هذا تاع الطفله واحد صغير نوار بلون ما راكمش حتحتاجوا هو بوكو بلوس على جال هاد لي زيماج بلي كولور اي تو مي في لي بي دي اف تاع البروف كاين لي زيماج هايلين و vous n'aurez pas besoin. هذا واش حبيت نقول لكم لي زيماج هادو ما تحتاجوهمش بزاف. بغيف وثاني باش ما تخسروش دراهم هذا ديجا هذا فوتوكوبي اون كولور راهو 220. انا تاعي هذاك شريتو 80,000 ولا 70,000. هذا واش حبيت نقول. افون d'entamer le KB et d'entamer le module de gastro au moins تكون عندكم une ديروا une petite révision على l'anatomie تاع le système digestif. Parce que je sais que نعرفوا bien le système digestif, mais le problème في les petits détails, مثلا la vascularisation, les nerfs, l'énervation et tout ça, هادوما les détails اللي يروحوا لنا واللي كي نولوا فيه باش نقراو على لي باثولوجي لازمنا نعرفوا هاد العفايس فهمتوني. هذه الاولى. نحكي لكم دركا كيفاش فات لو ستاج نتاعي. الوغ جافي تي دي من 8:30 حتى ل 12 والعشيه عندنا كور من الزوج حتى ل4:30 5 كل خطره كيفاش باسكو اون افي دو كور سي سا. لو تي دي في لوبيتال باينه مع الاول تكونوا في لي سيرفيس قدام مع لي باسيون سوا تروحوا تشوفوا لوندوسكوبي سوا راكم مع لي باسيون ديروا في لوبسيرفاسيون سوا تروحوا تشوفوا ثاني كلا فيزيت قبل ما يبداو تروحوا مثلا بكري. اون افي اون سيل غارد درنا اون سول كارت برك تشوفوا فيها تدخلوا فيها البلوك ولا تشوفوا لي ريزيدون واش يقعدوا يديروا تما. وهذا هذا ماكش كيفاش يشوف مع لي باسيون كش ما تصراكش حاجه مراه عندها اكتار ولا المهم هاد العفايس هاد لي بتي ديتاي ما نحكيلكمش عليهم. بغيف كل سيرفيس واش رايح يصرا فيه. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه اسيستي ا فو كور. هذا ان كونساي اللي نقوله لكم و حتستفادوا بوكو بلوس من لي بروف باسكو دي فوا يمدوا ماشي غير يحط الكور ويخرج نو بس يونا دي بروف يمد لك هكا ليكسبيريونس تاعو مع تل اي تل مالادي يحكوا لكم على ديكا شافوهم في حياتهم فهمتوني. ماشي يحط لك لو كور ويروح. هاد العفايس هادو اللي يهضروا لكم لي ميدسان اي تو لي بروف
ما كومش حتلقاهم في كتابات، ما كومش حتلقاهم في كتابات، ولا على بالي سهله كامل نعرفوا نقراو ونحكموا بلاصتنا في البيرو، نقراو صح، نطلع الموديول تاعي صح. مي ابخي هاك طلع لي الموديول تاعك وتقرا وحدك في لا شومبر. هادوك لي بتي ما باليش انايا الحكايات هادوك على مثلا انكشفوا البروف ولا هادوك شو راح يعلمهم لك؟ يعلم لك كيفاش هو دار في هذاك لوكا، فهمتوني؟ هذا واش حبيت نقول لكم اسيستي ا بوكو. الوغ اون افي من لحد حتى الربعه هكا لو ميم سيستيم. اون افي كو جودي روبو. روبو ça veut dire ما كاش تيدي صباح، كاين توجور كور العشيه، بصح كان عندنا انا بات صباح. انايا جي جامي اسيستي على نابات باسكو ما على باليش وين كانوا يديروها. تو سامبلومون جو في با فو مونتير، ما كنتش على بالي وين يديروها. نهار كامل نحوس، خطره سيت رحت حوست ما لقيتهاش، جيت رايحه رجعت. المهم مي نهار داروا لا ريفيزيون، داروا لنا دو فوا جو كروا ريفيزيون، رحت بوغ لي دو فوا. خاطر ماكش داروها في لابيرين، نعرف لابيرين وين جايه بصح ابار اون بليس ما كانش، لو كان زعما عندي صحاباتي يروحوا ياسيستيو معايا سافا، مي كيما تلقى روحك وحدك تروحي تو ايبا تقول. المهم يا ربي واش حبيت نهضر تاني. هضرت لكم على الكتاب. ايه ليكزامان صح. شوفوا نفس السمانه اللي قلت لكم تكفيكم لارجومون. نظم روحك. انا كنت نعيا في السمانه، صافي كي نجي العشيه على 6 مور لي كور، ندخل 6 للدار نرقد، ما نكذبش عليكم بصح كنت نوض بكري، فهمتوا؟ 5 دي فوا كي قرب ليكزامان وليت نوض 4. المهم نوض بكري. واش ندير كي نوض بكري؟ نحكم الكابي تاعي وندير ان ليكتور، نسيي نقرا باش ما نروحش لو تي دي راسي فارغ. ماشي نروح لو تي دي نبقى نتفرج مع البروف وهو يهضر نقول يا ربي مين هادي، ولا نشوف مي كاماراد هكا كي بارتيسيب جدي يعرفوا يقراو هما، واش روح اقرا من الكتاب تولي تعرف تقرا انت تاني. ماشي فهمتوني؟ ماشي عفسه زورسي ولا هما خير منك ولا انا، روح اقرا من الكتاب. الوغ لي دو بيريود اللي كنت نقرا فيهم، انا قلت لكم العشيه في الليل انا شخص ينام. 8 كوغفو. المهم نوض الصباح تقرا زوج كلمات تاعك، اذا يخرج عليك هذا، اذا خرجت عليك تاع الليل اقرا الليل، فهمتوني؟ انا نمد لكم لي كونساي، اللي تخرج عليكم ديروها، اللي ما تخرجش ما ديروهاش بيان سور، كل واحد يدير واش يخرج عليه. بغيف قلت لكم نوض الصباح نروح نقرا التيدي تاعي، كي نخلص على 12 نروح نتغدى. عندي الغدا الوحده تكون تغديت ياك سي بون. عندك من هذيك الوحده للزوج احكم مكوانه في لابيرين. انا كنت ندير هكا، كنت نحكم بلاصه في لابيرين، سوا يكون لون في محلول ولا نقعد في اي بلاصه، نحكم كوانا في اللابيرين ونجبد الكابي تاعي ونقرا. شوفوا هاد وعاونوني بزاف هاد العفايس هادو تاع نهار كامل، ماشي نهار كامل وانت تقرا، هاني قلت لك صباح كان عندك تيدي. المهم ما تخليش يتليموا عليك لي كور. انايا كنت دي فوا نفوت حتى البروف، نكون هكا مثلا كور حيديره لي دوكا كي ندخل عند البروف يديره لي. الوغ كنت نسيي نقرا شويه باش نفهم ابري، ماشي بعد كي ندخل عند البروف كلش على البروف، فهمتوني؟ هذا واش حبيت نقول. و سي ان موديول تاع نفس السيمين، ما ديروش الغلطه اللي درتها انايا. بديت من الاول قريت ومن بعد ايماجين كي ولات لا 4 لا 5 سيمين بديت نعيا. الوغ اذا حبيتو ريحوا في الديبي تاع الموديول، فهمتوني؟ باش ما تلاشيوش في الميليو، خاطر ما كاينش موديول تاع نفس سيمين رايحين تلاشيو ومانيش حابتكم تلاشيو في التالي. هذيك سي انكور بيغ، فهمتوا؟ ريحوا مع الاول يا ربي 2 سمان. ريحوا ماشي معناتها ما توشي والو، فهمتوني؟ ريحوا معناتها روح تاسيستي، روح للتيدي تاعك. مهم كلش اليز، هذا واش حبيت نقول، فهمتوا؟ كلش ايزي بوغ ليكزامان. كنت حنهضر على ليكزامان. الوغ ليكزامان هنا في الجي سيستيم كو سي ام نورمالمون، كو سي ام جو نسيت. المهم على بالي بلي البراتيك سو سون دي كا كلينيك، نورمالمون 2 كا كلينيك، اي بوغ لا تيوري كاين دي كو سي ام هكا، وموراهم كاينين تاع لانابات، فهمتوا؟ صافا دير في نهار رايح تجوز 3 زيكزامان، تفوت ليكزامان تاع التيوري اللي فيه هكا ديك سي ام على لي كور اي تو سا، تفوت اكزامان على لانابات، يجيبهم لك كامل هكا في بعضها، فهمتوا؟ والبراتيك ça sera 2 cas cliniques où les réponses normalement ماشي des questions, ce sont des QCM toujours. شوفوا انتوا تبان لكم سهله مي والله جو جور لو كان ما تكونش مبريباري مليح، لو كان ما تكونش حل لي سوجي، والله تروح خاطر ما كاينش يتخلطوا لك و
يديروهم شويه صعاب، شويه ماشي شويه صعاب، يتخلطوا والله يتخلطوا لي ريبونس. نتوما تقول كو سي ام يلا نروح ريبوندي باينه تولي تبان لي لا ريبونس، اما ما تبان لكمش. فهمتوني؟ قبل ليكزامان انا كملت لي كور تاعي، انا فيا هاد العفسه تاع لازمني نكمل لي كور يا ربي نقراهم اون سول كوش، المهم نكملهم كامل. كملت لي كور تاعي، درت دو كوش جو كروا، ودرت لا تروازيام كي بقاو يومين عاودت كامل درت اون ليكتور لكامل الوحيد نتاعي لي كور نتاعي درت اون ليكتور. كيما قلت لكم درت كامل اون ليكتور اي ابري عاودت جبت لي بيركوسيام. هذا لي بيركوسيام سي هكذا، c'est un polycap normalement ما عرفتش نقول لكم. bref c'est un polycapier يتباع هنايا في الجي، vous pouvez le trouver. كاين دي كو سي ام فهمتوا، و موراه كاين لا ريبونس، وكاين ابري كاين دي كومونتير. هذا حيعاونكم بزاف هو ولا سيري فيرت. لا سيري فيرت يوتيليزيوها في دورون فوتر ستاج، تكملوا كور روحوا لا سيري فيرت، تكملوا كور روحوا لا سيري فيرت اشاك فوا هكا بور فيكسي فوتر كور. اي اوسي لي بيركوسيام والله يعاونكم بزاف. انا اكتشفته في الموديول تاع غاسترو، ومن تما زدت شريته جو كروا في بنومو اي في جينيكو. ما باليش اذا شريته نسيت والله رغم ديجا عندها 2 ans. مي هذا واش حبيت نقول لكم. نورمالمون سي تو. بريف مش حابه تكون الفيديو طويل على هكا. ان شاء الله يكونوا لي كونساي عجبوكم. جاتون فو روتور اي abonnez-vous à ma chaîne et à mon Insta all about medicine. bon courage مع لي زيكزامان. كيما قلت توجور ابداو اقراو. باي باي.